السلام عليكم، اهلا وسهلا، كنتمنى كلشي يكون بخير وخير. اليوم حلقة مهمة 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 في هاد la vidéo exacte، مهمة بزاف. اليوم غادي نوريكم ال système ديال ال VAP، ال VAP اللي كيمشي مع ال catalyseur، اللي كنا déjà هضرنا في la vidéo اللي قبل. كنا هضرنا على التنقية ديال ال nettoyage ديال ال catalyseur، ودابا عنده système اخر اللي هو ال VAP. وهادشي كامل عنده علاقه، كامل عنده علاقة ديال ال MVSS، يعني داك السموم اللي كيخرجوا مع الدخان. حتى الدخان كيخرج واحد النسبة ديال السموم اللي هي ال NOx. دابا غادي نهضر لكم بالضبط على ال VAP اللي فيه داك ال système بالضبط في Citroën Peugeot. عندنا Peugeot C4 هي هذه، عندنا هاد C4 هذه، عندنا هاد Citroën C4 ها هي. حيدنا لها ال réservoir. الوحيدة Peugeot Citroën اللي هما groupe واحد مع بعضياتهم، عندهم système واحد في الشركه، اللي عندهم ال VAP. ال VAP فيهم جوج انواع، الاول كينقي كما كنقولوا كينقي راسو براسو، الثاني فيه réservoir اللي فيه واحد المادة additif de VAP، اللي فيه واحد المادة اللي كيعطيها ال VAP، كينقي ال VAP اللي مع الطريق. voilà الاشكال اللي فين كاين هو النوع الاول، بعض السيارات اللي كيسيركولوا في المدينة كيتخنق، كيتجمع ديك ال calamine، كيتجمع، الموتور كيمشي مزير في المدينه. من الاحسن، يستحسن انه باش تطلق ال VAP وال catalyseur يمشيو في طريق طويله، يمشيو في l'autoroute، يمشيو يعطيو طريق، surtout الحديد الجديد عطية طريق طويلة باش كاع ما يتخنق. نجيو النوع الثاني اللي هو اللي كيمشي في الماده. هذا ال réservoir يلا حيدناه، هذا كيتعمر بهذيك المادة وكيبقى يرش في ال VAP.